سواء بالعصيان المدني والا بوسائل اخرى راح يلحق للهدف نتاعو، الحراك يلحق للهدف نتاعو، شاء من شاء وابى من ابى. يضرب على لا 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 لا، نحكيو على الامر في نحكيو على الامر في. En tout cas, le débat d'aujourd'hui était très intéressant. حول العصيان المدني، la désobéissance civile. سمعنا وعلاش كاين اللي راهم pour وعلاش كاين اللي راهم contre، وبشروط يعني، وكاين des discussions حول التأطير والآليات، ويعني c'est un nouveau sujet يعني بان ça fait 2 semaines. Je pense que ça vaut le coup de le réaborder la semaine prochaine. ان شاء الله نتو الحريه، اللي يحب الحريه يجي الحديقه.